नमाज सूरतुल इखलास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قاف لام پیش قل ها پیش هو قل هو واو لام زبا وال لام کر زبا لا قل هو الله ها پیش هو همزه زبا حا زبا حا احا دال دو پیش دن احد اگه وقت قل هو الله احد همزه لام زبا ال لام کر زبا لا الله ها صاد بيج هس الله صاد زبر صا ميم زبر ما الله الصمد دال بيج دو اجي وقف الله الصمد لا ميم زبر لم يا زبر يا لم يا لم دا زلد لم يلد واو زبوا لام ميم زبر لم ولم يا واو بش يو لام دال زبر لد ولم يولد اجبق لم يلد ولم يولد واو زبوا لام ميم زبر لم ولم يا زبر يا كاف لام پیش کل ولم يكن لام زبر له ها ولدا پیشو ولم يكن له كاف بيشكو فا بيشفو كوفو واو دو زبوان كوفوان همزة زبا حا زبا حا احا دال دو بيدن احد اجي وقف ولم يكن له كفوا احد नमाज सूरतुल इखलास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد